السلام عليكم، نرحب بكم في لاشين تاعي في كوزينتي. اليوم جبت لكم كيما راكم تشوفوا une recette asiatique تاع دي رافيولي à la chinoise. يعني سي دي رافيولي، يعني سي دي بات يطيبوا في لا فابور ولا نقريهم في المقله. pour réaliser cette باش نديروا هاد لي رافيولي، هاي ديك لا بات très facile à faire. عندنا pour 200 غرام 200 غرام تاع لا فارين نزيدوا لهم 13 سنتيلتر 13 سنتيلتر تاع الماء سخون يغلي، يعني نغلوه ونبداو نفرغوا فيه بالعقل كيما راكم تشوفوا، كيما راني ندير في لا فيديو. وما نساوش الملح بيان سور، نملحوا باسكو سي اون بات اللي لازم تتملح. هاي ليك غير تبدا دير هاد لي غيمو هادوما، نبداو نطموها بيدينا. هي سي اون بات اللي ما تجيش جاريه باسكو رايحين نفورميوها بيدينا، دونك لازم تكون حاكمه بزاف روحها و ما تتلاصقش. هي علاش نفهمكم علاش نديروا دلو الماء يغلي باش لا فارين هذيك طيب تو سامبلومون طيب نص طياب. يعني كي نزيدو نفوروهم ونزيدو نديروهم في لابوال يزيدو يطيبوا شويه. ابري بور لا فارس يعني عندكم الاختيار، ديروا لا فارس اللي تحبوها. انا اليوم جي شوازي اون فارس بلا لحم، درت لوبيا مونشتو، زدت زروديه والقرعه، فورتهم وقطعتهم صغار. ابري قليت شويه بصل زدتهم لداخل، وزدت لهم غرفه تاع لا موطارد، فلفل كحل، الملح et c'est bon. Voilà, j'ai pas filmé, درت غير des photos parce que c'était très facile. En plus عندكم vous avez le choix تحبوا ديروا لا فارس اللي تحبوها. après ما ترتاح لا بات تاعنا 30 minutes minimum، يعني 30 minutes تحبوا تدخلوها ترتاح ساعتين 3 سوايع يا با سوسي، minimum 30 minutes نديروها ان بودان ونقطعوها هكا مرشوات صغيورين ونسد نعاون روحتينا بلا فارين. هايليك après نديروها دي ديسك بيدنا هكا، نديروها دي ديسك نعبزو كيما راني نعبز، نديروها دي ديسك ونخلوها اكوتي باش نفتحوها ابخي بالحلال. هاي ليك هذه فتحتها، يفوت تفتحوها بزاف رقيقه حتى يبان لكم هذاك لو بلان دو طرافاي تاعكم. تفتحوها بزاف رقيقه وتعاونوا روحتكم بلا فارين. انا باش تجيني سوا بون تقدروا اللي يعرف يدورها بيان تجيه سوا. انا باش تجيني سوا استعملت هاد لومبورت بيس، هي سي اون طبسي صغيور استعملته باش يخرجوا لي كاع كيما راكم تشوفوا مدورين وسوا قد وماذا بكم الطرف، يعني الاطراف يكونوا رقاق باش ما يخرج لكمش خشان في الطياب، تروحوا تاكلوهم ما يجوش معجنين. هو ما حاش تتعجن مي هكذا فوالا. شوفوا زايفي دوكا نبدا نعمر لا فارس تاعي، نخلو لا فارس تاعنا تبرد بيان سور ونعمر. وشوفوا انا درت لكم التصوير البطيء باش تشوفوا كيفاش كاين بليزيور فاصون، كاين بزاف طرق باش نغلقوهم. كاين دي فاصون سامبل، كاين نقدروا نديروهم كوم دي كرواسون هكذا دومي لون، نقدروا نديروهم كيما راني ندير انايا بالبلياج هذا. شوفوا لا بات كي تكون حاكمه روحها نقدروا نبليوها فاسيلمون. شوفوا هنايا هنا كيما راكم تشوفوا تقطعت لي شويه مي سي با غراف هنا باسكو نسيت يدي كانت معمره بشويه لا فارس، دونك يفو فير اتونسيون. هاي ليك سي تري فاسيل. هاي ليك نديروا هاد نبليو هكا هكذا. شوفوا ندير لكم بلا عقل باش تشوفوا. ابخي نقدروا نخلوهم مفتوحين ونقدروا نغلقوهم كاريمون باسكو حيتفوروا ما حنش يغلاو، ما نديرهمش لا صوص ولا راح يتفوروا برك. شوفوا هاي كده غلقتها نيمبورط كومون. دوك ندير لكم وحده خير، توجور لا بروميير كي تسيو تتبان. هاي ليك كما راكم تشوفوا هنايا خدمت 3 دوك هذه لا 4. وكتبعوني بلا عقل وزالي كومبروندر كيفاش نغلقهم. سينو الا ما عرفتوش ديروا كاع هذه ديروا كيما الكرواسون ولا كيما الكوكا تاعنا حنايا، كيما الكوكا دي دومي لون هكا فاسيل ا فير. هاي ليك
فوالا. وانا لا فارس تاعي راهي شغل ماهيش محكمه روحها، على بها راهي جاتني شويه ديفيسيل. كون نديرو اون فارس مرحيه ولا حاجه لي شغل كومباكت تجيكم بلي فاسيل، ولا حاجه اللي فيها فروماج ولا حاجه، يعني تقدروا vous avez لو شوا. لي شينوا يديروا كلش على بالكم. سينو هما عندهم هذاك الصوجا تاعهم، عندهم جينجومبر يستعملوه بزاف في لي فارس، دونك سي دي غو. انا على بالي كون ندير جينجومبر واحد ما حياكلها. فوالا هكذا كواكيلي مليح بور لا سونتي. هذه سي لا تروازيام، سي لا بلو فاسيل، راني خدمتها فاسيلمون. هاي اللي درتها كوم دومي، لصقتها وجمعتها كي القفيفه. فوالا vous avez le choix ديروهم كيما تحبوا. ابخي انا فورتهم في لا كوكوت. بون سي فو فولي تفوروهم في الكسكاس نورمال وتغلقوا عليهم، لازم تغلقوا عليهم 5 10 مينوت. انا بون في لا كوكوت 5 10 مينوت ا 15 مينوت، 10 ا 15. مي كي تكون نورمال في الكسكاس نورمال تقدروا تزيدوا اكثر، اشاك فوا تشوفوهم الى طابو. انا في لا كوكوت طابوا لي فاسيلمون. سينو نقدر نديروهم في المقله كيما شفتوهم دوكا. نديروا شويه زيت زيتون ونحمروهم برك في المقله، نغلقوا عليهم بيان سور باش يطيبوا، نزيدوا لهم شويه ماء ونخلوهم يطيبوا ونحمروهم ومام طون يخرجوا شويه كروستيون، لو غو يخرج ديفيرون فرانشمون. هام ليك هنا طابوا. شفتوني كيفاش نحيتهم من الكسكاس. هام ليك انايا حطيتهم الوسطانيين هادوما اللي محمرين هما اللي طابوا في المقله. فرانشمون ils sont trop bons، ميم اللي طابوا في المفورين. كاين اللي يحبوا حاجه مفوره بنان وخفاف هايلين. جيسبر تسيوهم. ولا عجبتكم لا فيديو تاعي واش نقول لكم، فو لا بارطاجي، ديروا لي جيم، عطوا لي دي، كتبوا لي دي كومونتير، واللي ما راهوش ابوني يسابون، يشترك في القناه تاعي ويضغط الجرس هذاك باش يجيه كامل جديد. نقول لكم جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو تاعي. على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.